يا شيخ قلت يا رب لك المقني ويا شيخ نوار مداك يا شميم ومن الحسن على الشجار تلحلح وتسبح لرب الوحداني ومن الحسن على الشجار تلحلح وتسبح لرب الوحداني والمقنين الرصيح تايا بلساني ليلي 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 صمرا ضربت العود وضعي ليلي ساكنة في العلالي والبيضة الدم والمديح بعقلي شمالي أما المالي سيدنا المالي سيدنا الله يجمعنا في قريب يجمعنا في قريب أنا وانت ولدي يا حبيب ولدي حبيب صلوا على المحبوب الحبيب صلوا على الحبيب الحبيب حضر بالك ليا فهيم وش غالية في ظل الظل اسمع ليا كان حفتك ما ريت وانا سريت يوم خرجت وعدين زوج ما بين فيافي والفجوج نلقى عراف زين مع بنات البهجة متافقين مكسور ومتزينين هذي على ذيك الصوت كعرا يسخن جو يوم البلد يسمي ولي مدري عشيق هاوي قلبو كاوي من المحاسن يلتي مثل يسير أكا وعدي تهو تيهوني ما شافوني بعين بعد نازل والعين ثم خرجوا البنات المدينة خطفوا عقلي بغير جدول وانا ساحي عديم تركوني قلبي سقيم طعنوني طعن شديد جرح مجروح بغير حديد نهار جمعة في الكوليام من بني أهل الهوى عدم شوقي شفت المحان أطويت القلب على الغمام تبعت الجرة في طريقهم هذوك الغزلان دام الله الحسن في بازنا الصورة السيئات في محسنهم شلة مصيب ما بين الصيف مع الخريف لما وصلوا الناس الزيارة دون عبارة جميع وكان فدو ذاك الدم سكرت سيدي بلا مدام طيش عقلي مسحور كان مملوك بالجنون والسراب ثم قلت ليهم يا حرام نعم الله مساكم عبهاكم يا ذوك الزيرات قالوا لي يا صاحب الغلا راك تعديت على الحرام اش جابك لينا يا حب الكراج معي عند العارفين ارباب العلم الواحد نشرحوا سراير المعاين وعقايد توحيد العرس من بلي اهل الهوى ويرتاش الجديد قهروني قهروني العوارب بالكلام قهروني العوارب بالكلام أطلبت السماح مع الدمام أخضعت لهم من بعد قلت ليهم عاشق ثاني همين هام عقلي من شوفت النيام آش علي متهم ضلالة جيتكم كان سجار شيخ وشاعر من وقت الصباح كانت لي الصوار واليوم رد المولى لقيتكم لاقاني بكم ما ربنا والخطر يهوى مليكم هذوك الزيرات لله عليكم عاملوني سامحوني لا تواخذوني من ظلم وغلط كي يطلب السماح
جه طاسي بالملاح انا في حرم تايهه عليا لالا مولات الصفار ألقي بحالي وحال قلبي هو عشيق وحالي يكون حقيد نهار جمعة في الدنيا من بالي يا سنو بيا ذوك الريام سنو بيا ذوك الريام ما بقاش في قلبي سقام قالوا لي مبروك سيارتك فارس نظام والمقال لكن زيارتنا كان ريدو نديرو في الاصل اش تكون انت في قبايل قطار اسايح وحدو في القطار تلاميذ نزار الشايع في القطار يزاو تاريخ الله ظاهره ما نفع المنكر فرحوا بيا واش تباركوا بجدي لصقوني بالكلام قالوا لي يا صاحب معاني وصف وصف يا لقيت المعنى بالقول الرفيع قلت ليهم راسناكم مع بهاكم فيت شمس النهار عيدوا لي لله باش نبدا نوصف حسن البديع قالوا لي يا صاحب المعاني وصف مكمول المحاسن نهدال العيد نهار الجمعة خرجوا الريام نهار الجمعة خرجوا الريام من بالي يا اهل الهوى زايرين كاس الجبين ساوين الشباح يسلب شوف الماح الخبوري مع الشقل والمامونيشي من العجيب خوخي وعكري مع الخضر والمسجر بالفضاء والذهب وصلتهم شلة نسيب ومعهم شلة نحكي مترزم وعبارة مترزم نور يا عيني يا نور يا عيني يا نور يا عيني يا زايرات الوالي المخنطرات في نهار الحرب الشيعة في ثياب العزم بالمزاد في ثياب العزم بالمزاد في النزمات ما يريد نشعوا في أرض فاش ومكنت بكل زين يفرح العاشق إذا لقاهم في نهار عنده كان عرض عيد نهار الحرب الشيعة من بالي أهلي هو ضعيف خسين ربنا نبشر بالفرح والهنا قوموا جلدوا قدامي جميع يشفي صدور الزيكل أميلة وفريلة زين المسم عايشة مرفوعة المكان ألقية وخناتة ما شريفة نحكي سيف النظام ملكة وخديجة وظاهرة عجل قلبك بالسلام فاطمة وحنية مع زهرة وصفية حدود العلم جزا ومحبوبة وحبيبة فاقت على جميع الريام والعزيزة مع أم كلثوم أوعدي بوحزان ولا لا طام وبوذوع من تكتري رتيب العقل في الرصم بعيد نهار الجمعة في الريام نهار الجمعة في الريام من بالي أهل الهوى على ربنا مهلة حفاه ولنا دارو حتى فوق الربيع سفرات عن كلون وكيسان بالله باش يفتي وهموم العاشقين والصحبة ذهبية لونها فضة وعقية من ثمين وشمس العاشية مغربة لبس تحلات المسير هذي عندي ذيك سقي دلا بالنوبة دايرة بصفوف الغسلان قبولي وندولي هذاك الكاس ما عرفت عليه بما فيه وذقتو دون ندا مصير نهار الجمعة في الريام ما جالي يا هلوها بس جديد قولي يا ذي الولاد قولي يا ذي الولاد
صباح زين صيلة صباح زين صيلة قالوا لي لاباس عليك يا فصح نشدو زين شعر كدري ما فينا يوم جيت مع نفسي غنظام قدروا سخيت كاسكي ما دارو للباهية لا استهزا بينا شمر ذراعك ونهض للطعم وغنم ساعة بين الريام شوف بنات البهجة بهجة والعين الغنجة ميز بعين تسقي بالمدام انت روحك ونفي الوهم انا في ذيق زيت قهوي طار نفسي للقاح حتى باش نموت شهيد نهار جمعة خرجوا ليا من بالي اهل الهوى باش استهزا بيدنا استهزا بيدنا قول الزهر مكلامنا قول الزهر مكلامنا شيخ بلا شيخ في كفاح وقبل وضح وزهر تحيط مساس صور داعيه شي ما يفيد معنا بين الحمار جا محسين الحمقى وجاي على الزرابه وحد الفخار لا يعباب شيخ ولا يسلم لو يتعالى بلا مؤمر ما فيه فايده ولو مغطوس بعشر الشهاده باح الله جميع من قبح الشيخ الفايزين نسموه بسيادنا نسموه بسيادنا نظام الكلام كل مغراوي بحر نظام قال حاج دريس بن علي بالاوهام نالوا منه تلاميذه وروا من عناصره ذوك البراء شيخ مجردي في القحا وانا منه خذيتها بالنيه والطاعه بالتمام صرت به الفضل يوم القباح لازم داعي في الكفاح فضل الشيخ وسمح نبيل جد رشيد مع الجوريا جاء في دارك مدينة قامت